السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير. اليوم ان شاء الله البنات مشاركة معكم واحد الخريجه اللي هي زوينه. انا وصحاباتي ديال la salle درنا واحد الخرجه زوينة وغاديين la piscine. كما كتشوفوا حنا دابا راه ماشيين في transport وماشيين يعني هنايا البنات حنا وصلنا la piscine. هذا la piscine البنات يعني كان ال coach ديالنا، يعني كنكريوه غير حنا بوحدنا، غير بنات la salle صافي. وكندوزو نهار اللي كيكون متميز، نهار زوين، نهار غزال البنات كندوزوه. يعني ما كيكون معنا حتى شي حد، كنكونوا غير بوحدنا حنا فقط. دابا يلاه وصلنا، يعني باقيين عاد اللي كاينين مازالين كاينين، يعني اللي مكلفين باقي تيعمروا لينا la piscine وداكشي. من بعد غيخرجوا هما صافي، وكنبقاو غير حنا بوحدنا بنات بوحدنا، الصديقات ديالنا ديال la salle كنجمعوا كاملين. يعني مرة مرة كنبغيو نمشيو نخرجوا بوحديتنا، كنمشيو نفوجوا على راسنا. ال coach ديالنا يعني كتكلف لينا ب la piscine، كتقبط لنا ديال النهار، يعني كتشوف لينا النهار اللي بغينا كنخرجوا فيه صافي، كتقبط لنا ديك النهار هذاك وكتكلف لنا وكنمشيو بوحدنا. هاد البلاصة هذه البنات يعني هو la piscine وهي هو في نفس الوقت قاعة افراح، يعني كيديروا فيه الحفلات. ويعني اليوم تيكون خاوي، النهار اللي غنبغيو نمشيو حنايا تيكون يعني تيكون خاوي. كندوزو النهار كامل غير بوحدنا. كنمشيو في الصباح مع 8 ولا 9، المهم الوقت اللي بغينا كنمشيو كنقيلو تما النهار كامل حتى العشية، حتى لديك 7 ولا 8 د العشية ولا وقتاش ما بغينا عاد كنخرجوا من تم. هنا البنات فاش كما قلت لكم يلاه وصلنا لقيناهم موجدين لينا الفطور، كنلقاو موجدين لينا الفطور. داكشي شنقول لكم، داكشي بصراحة داكشي غزال وداكشي مزيون وداكشي مسمق ومتول ونقي وداكشي على حقه وطريقه وداكشي غزال. هنايا مازالين اللي مكلفين واللي قادوا لنا الفطور واللي وجدوا لينا كلشي، يعني مازالين كما قلت لكم يعمروا لينا la piscine، باقي ما كملوه، غادي يعمروه وغادي يخرجوا وصافي. تنبقاو غير حنايا البنات، كنبقاو بوحدنا كندوزو واحد النهار البنات. شنقول لكم والله الا كيدوز غزال، كيدوز واحد النهار ما كنسخاوش، كان دغيا كنبغيو نحدو نهار اخر تاني باش نمشيو، فهمتي. يعني كندوزو فيه، لا كاينه الموسيقى، كاين كلشي، كنعومو، كنفرحو، كنرقصو مع بعضياتنا، يعني كنديرو كاع داكشي. ممكن نكونوا مرتاحين، كتعرفوا انسان تكونوا غير البنات بعضياتنا، والبنات يعني اللي كيكونوا غير الصحابات صافي فقط، تنكونوا عارفين هذا، يعني تنكونوا مرتاحين. هنا يلا كما قلت لكم يلا تنفطروا، من بعد ما غادي نفطروا ان شاء الله صافي ديك الساعات غادي اللي بغى يعوم يعوم، اللي بغى يدير شي حاجة كيديرها. المهم هي كنكونوا مرتاحين، كندوزو يعني كندوزو نهار زوين، يعني كل واحد كيدير داكشي اللي بغا تيكون مرتاح. يعني تنكونوا جالسين مرتاحين، تنعوموا مرتاحين، يعني كنكونوا واخدين واحد الراحة اللي هي زوينة بزاف. والمهم البنات هذا النهار هذا بغا شاركته معاكم، نتمنى ان شاء الله يعجبكم ويعجبكم هاد البلاصة هادي اللي انا شاركتها معكم. هادي بلاصة راه زوينة مميزة، يعني غزاله، مساحة كبيرة، مساحة زوينة، كلشي فيها غزال تبارك الله، يعني مرتاحين فيها. واهم حاجة هي الترحيب فيها ونقيه، وفيها يعني داكشي كل حاجة في بلاصتها، وداكشي مسمق وداكشي متول، داكشي غزال ما شاء الله. ايوا المهم البنات نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتعجبكم هاد البليصه هادي اللي هي انا شاركتها معكم، بلاصة اللي حتى هي زوينة، فيها الديكورات زوينين، فيها يعني كلشي داكشي مزيون. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتعجبكم هاد البلاصة كاملة. المهم البنات ويعجبكم الفيديو. المهم غنخليكم مع الفيديو وتشوفوا هاد البلاصة هادي. هاد البلاصة البنات يعني قنيطره، النواحي ديال قنيطره. واحد البلاصة تيقولوا لها سيدي عياش، يعني قريبه ما بعيداش بزاف على قنيطره، تقريبا شي نص ساعة ديال الطريق ولا ما كاملاش. صافي قريبه لينا بزاف. يعني دائما وقتاش ما احتاجينا نخرجوا نبغيو نخرجوا كنمشيو لهاد البلاصة هادي. بالنسبة ل la piscine كنمشيو لهاد البلاصة هادي، ولكن من بعد ان شاء الله غادي نشارك معكم خرجات. كنديروا خرجات خارجين، كنمشيو بزاف البلايص للشمال ولا بزاف البلايص كنخرجوا ليهم. وهاد البلاصة la piscine هادي هنايا يعني مرة كنجيو ليها دائما، يعني في الصيف كنجيو هنايا. هنا البنات مازالين اللي مكلفين اللي تعمرونا la piscine مازالين كاينين هنايا. يلاه وصلنا، يعني كنا يلاه كيفاش وصلنا، غادي يخرجوا دابا وصافي. وكنبقاو غير حنا بوحدنا البنات، وال coach ديالنا معنا، ال coach ديالنا اللي هي الأستاذة سعاد، كنشكروها على المجهودات اللي هي كديرهم معنا، كنشكروها بزاف. يعني كدير معنا واحد المجهودات بزاف صراحة، وكتحاول تفرحنا وكتحاول تساعدنا وكتخلينا زعما مرتاحين، كنشكروها بزاف، شكرا ليها. كنشكرها من هذا الفيديو هذا، كنقول لها شكرا لك اختي سعاد، شكرا لك بزاف، الله يفرحك تانتينا. وهاد البليصه هادي الله يفرحك بها، حيت هاد البلاصة هادي راه ديالها هي، يعني ديالها، وهي اللي قادتها يعني مصيباتها وكل شيء، وكتدينا ليها وقتاش ما بغينا كتدينا ليها. نتمناو ليها التوفيق والتوفيق للجميع، واللي ناوي شي حاجة واللي عنده شي حاجة الله يسخر ليه والله يوفق ليه. هادشي اللي كاين البنات. وكنتمنى ان شاء الله يكون خفيف ظريف هذا الفيديو ان شاء الله يا ربي. وما بقى ليا نخليكم مع الفيديو، نخليكم تمتعوا شوية مع الفيديو. خلوا لي سكتي شوية من الهضرة وخلينا غنخليكم مع الفيديو شوية وشوية الموسيقى. المهم مع شوية غادي يبداو البنات يدخلوا يعوموا وكل شيء، ولكن ما غاديش نبينهم نبين لكم غير البليصات بعد اللقطات. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. ها هما دول البنات هنا راهم خلاص بدات الموسيقى وبادين انا راهم حايحين البنات، فرحانين، كلشي فرحان، كلشي نشط، كلشي هي اللي كيعوم كيعوم، واللي كيشطح كيشطح، واللي كيدير شي حاجة كيديرها. هادشي اللي كاين البنات. يا الله اخليكم على خير ونخليكم مع الفيديو، وتبارك الله عليكم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وتبارك الله عليكم، وشي فيديو جديد ان شاء الله.